الديربي اليوم. اليوم ديربي معناها بتم معنا كلمه. الحمد لله، الحمد لله، معناها اللي معناها حسينا اللي ال groupe لاحم، solidaire، فما لعب، فما qualité de jeu، فما معناها من les deux équipes. الحاجة الباهيه اليوم معناها ما خسرناش. L'égalité اليوم بالنسبة لنا احنا كان في طعم الربح، لانه تخلينا قراب من الترجي معناها في ال deuxième place. هذا ان شاء الله باش يخلي البلاي اوف معناها فيه نكهة باهيه. وكما قلت، اللي يحب يهز التتروات لازم يربح الناس الكل. مازال عندنا البلاي اوف، نجموا نربحوا aller-retour بقدره ربي ونهزوا ال titre نتاعنا ان شاء الله. À mes joueurs, ils ont été exemplaires, ils ont été combatifs. Maintenant, le score, il vous dit tout, 17-17, donc c'était un match de deux défenses, deux équipes qui défendaient bien. Je regrette, j'ai une petite regret quand même, parce que je pense on était capable de gagner cette rencontre même d'un but d'avantage. Je peux le dire aussi, je ne parle jamais d'arbitrage, mais je pense aujourd'hui, les deux arbitres, ils ont, je sais pas, sur les certaines décisions, j'ai pas tout compris. Maintenant, je vous le dis, il reste deux matchs en play-off et tout reste ouvert encore. Et moi, je crois à mon équipe et on verra par la suite, mais on a encore la chance au play-off et si on joue comme ça, je pense qu'on on peut espérer aussi de gagner le joueur match. باش يشوط direct في وجه الجول، لازم هو يشيرش باش يماركي بونتو، مش باش en plus ابراهيم لاغا مش من نوع الجوارات اللي. الحمد لله، trois penalties اللي شديتهم، رجعت من البعيد، بعدت برشا على ال terrain، 3 mois de blessure وعملت opération وبرشا وجاعه، برشا rééducation وكل شيء. حطيت objectif في مخي اللي ان شاء الله نكون في الدربيه هذايا حاضر. تبارك الله، دريس قام بالواجب، وانا معناها في les trois، كما قلت لك، ثلاثة بينالتيات هذول j'ai fait la différence بهم. لازمنا توا نكملوا نخدموا على رواحنا. هانا شفنا معناها العباد الكل ضدنا، معناها يكاليفي un joueur اللي normalement ما يبداش qualifié، les arbitres ينقشوا معناها في نقشات نتاع معلميه، يمكن اللي يتفرج ما يحسهمش، لكن نحن اللي نعرفوا ال hand ونلعبوا في ال hand نفيقوا بهم ال mauvaise foi. لازمنا نلقاو des solutions في l'attaque نتاعنا، خاطر معناها قاعدين نلقاو في مشكلة في l'attaque نتاعنا. Défense حاجة تفرح وحاجه تهني، les satisfactions تاع les gardiens زاده. توا لازمنا en attaque لازمنا نخدموا برشا، لازمنا on trouve des solutions، on a tout pour gagner معناها وباش نهزوا des titres. Nul معناها كيما الربح بالنسبة لنا نحن. لازمنا نربحوا l'Espérance aller-retour في البلاي اوف، ولازمنا زاد نجيبوا match l'Étoile من سوسه، مش صعيب علينا نحن. ال Club Africain ديما ديما وقت اللي الناس كل ما تستناناش نحن نكونوا حاضرين، وان شاء الله معناها نفرحوا جمهورنا ونفرحوا الرئيس نتاعنا اللي قاعد يعاون فينا وقاعد قايم بالواجب معنا. ك groupe satisfait معناها كلكم باللي مازال، خاطر البطولة مازال كل شيء ما تلعبش presque؟ مازال حتى شيء معناها. الحمد لله، رجع مروان واسامه، لازمهم يلقاو ال forme نتاعهم في ساعة l'intégration مثلا، معناها ما بعدوش هما، معناها كل شيء قعد في اللعب. لازمهم معناها قدرة الله معناها في البلاي اوف باش يكونوا حاضرين، surtout مروان اللي نعملوا عليه برشا، que ce soit في ال défense ولا في l'attaque، وان شاء الله معناها في البلاي اوف نشوفوا وجه. وصلنا معناها ما نجمش واحد يعدي ماتش 100% صحيح، معناها ماتش كامل 60 minutes ثم des hauts et des bas. ثم جات période، c'est vrai، ضيعنا فيها ولازمنا نصلحوا رواحنا، الغلط نتعلموا منهم باش معناتها la prochaine fois ما نعاودوهمش. اما entre nous، كي تشوف deux arbitres كيما هذوما عندهم ça fait 3 ans ما زفروناش، يجيو يزفرونا بالكيفية هذه، ولا ça fait mal au cœur والله. معناتها ما même حتى باش ناخذوا l'écart un point، deux points، ما يخليوكش جمله. Carton rouge نتاع ابراهيم لاغا، من بعد يحب يرقع، يعطي كارتون. برشا ترقيع. من بعد يرقع في carton rouge الاخرى، ومن بعد carton rouge محمد السوسي اللي ما فيهاش منها، ما ثماش carton rouge جمله. 7 متر هما يلعبوا agressif برشا، حتى 7 متر تصير ال faute برا برا من 7 متر، تصير في ال 9 8 متر، زفروا لهم 7 متر. احنا تصير ال faute حتى الداخل داخل ولا على 7 متر وما زفرهاش. معناها alors là ولا واحد déçu منهم. Heureusement معناتها nul، ما خرج الماتش. كان جات خسارة بالحق واحد يقعد choqué لاخر saison من les deux arbitres. نحن ديما هكاك، معناتها le jour اللي ثم match serré هكايا وثم حتى حد ما يخاف منا. معناتها كان l'Espérance يصبر عليهم شنو خدمتهم مع les arbitres، اما نحن والله برشا هكا. شفنا بعد الطرح حكى معاكم المدرب كيف كيف. Entre les mi-temps ظهر دخلكم سي مرياح حكى معاكم شوي. Oui, c'est vrai. كيفاش كانت motivation؟ عقد فيكم الثقه؟ اي bien sûr عقد فينا الثقه، خاطر احنا تحب ولا تكره معناها ما ساعدناش خسارة جملة حتى الاولاد الكل معناها حاطين في قلوبنا اللي لازمنا نربحوا. معناتها c'est vrai صارت perturbation صغيره، معناتها في معناها normal تصير على في جمعيات الكبار، اما معناتها normal لقينا رواحنا ولمينا ال groupe والمسؤولين قاموا بالواجب، معناها كل شيء وسي مرياحي، اما motivation كانت باهيه معناتها من quel que soit من ال président تاعنا معناتها ولا من المدرب، وان شاء الله معناها القادم خير، وان شاء الله نزيدو نخدموا في البلاي.